وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على بروسبان اللي هو دواء لامراض الجهاز التنفسي، يعني كيعالج لينا الكحه والسعال. نبداو على بركه الله نشوفوا شنو هو هاد بروسبان، الاعراض ديالو، استخدامات ديالو، كذلك الموانع والاحتياطات والتدخلات والجرعات اللي خصنا ناخذو فيه، وكذلك الاشكال والظروف اللي غنخزنوه فيها. كما كنعرفوا كما قلنا بروسبان هو يعني دواء كيعالج لنا امراض الجهاز التنفسي، يعني فيه مستخلصات طبيعيه، كذلك يحتوي على ماده فعاله عشبيه كتعتبر مذيبه للبلعوم، كيساعدنا على طرد البلعوم وكيهدئ لنا السعال التشنجي المرهق، كيقوم لنا كذلك بتصفيه المسالك التنفسيه. الاعراض ديالو الجانبيه